هي دي. قرب كده الرقم. انا عامل 1700 جنيه، التاني عامل 1500 جنيه. يا بلاش طبعا، اللي احنا عندنا زعلانين ب 300 جنيه وبتقول ان الدنيا غاليه. بس مش لاقي البنطلون بتاعك ولا ايه؟ مش لاقي اي بنطلون تاني يكون سعره مناسب لسعر. ليه؟ فقلت انا لقيت، طب بما اني لقيت ان الاسعار البنطلونات غاليه، فقررت ان انا اجيب شورت. تمام، فقلت اشوف اول شورت قدامي، فلقيت الشورت ده كويس. بكام؟ بكام؟ 1000 جنيه. طبعا عذرا بالطلع. الفاجر بتاعنا اهو. بص، ده بقى ده الفاجر، ده الفخم اللي فيه. انا دايما بشتري، انا بحب انزل اشتري وسط البلد. ماله الحسيني؟ خلاص. ماله الحسيني؟ مش لاقي البنطلون بتاعك؟ الحسيني زي الفل. يعني انا لو بقبض 3000 هاجي اشتري بنطلون واحد بنص المرتب. عاش يا مصر.